Fait du mal, s'il te plaît, n'y pense plus. Il a souillé ton âme, toi tu t'es battu. Ton cœur est plus précieux que de l'or. Ne pense plus à lui. مساء الخير، مساء النور، مساء الورد والياسمين، الأحلى مستمعين على راديو ويب صوت العمرة. عسلامة ومرحبا بمستمعينا الكرام على برنامج Dreams Talent. اليوم بحذايا بنوتة مزيانة موهوبة، سعيدة باستقبال نصيب بن أحمد. أهلا بيك ملكة ومرحبا بكل مستمعين راديو ويب صوت العامرة. عسلامة بيك نصيب، عرفنا على روحك نصيب وعلى موهبتك. اسمي نصيب بن أحمد، عمري 16 سنة وغرامي هو الفن. كيفاش بدا غرامك نصيب وعلاش اخترت المجال هذاك بالتحديد؟ بدا غرامي عند ال septième année متاعي، اكتشفت موهبتي بين عائلتي وصحابي. كنت ديما نسمع أغنيات ونحفظهم بعد نغنيهم لصحابي. من الأول حسيتها حكاية عادية وما عطيتهاش برشا اهتمام، أما بعد بشوية بشوية حسيت إنه الفن ولات حاجة مهمة بالنسبة ليا، وليت نرى فيها موهبة أحلامي. كيفاش كانت انطلاقاتك إلى عالم الموسيقى؟ انطلاقاتي الأولى كانت بالتيك توك، كنت نسجل أغنيات ونهبطهم، ومازلت في أول الطريق ومازلت باش نظهر لكم موهبتي في عالم السوشيال ميديا. في نظرك أنت نصيب شنو تحتاج الأغنية باش توصل للعالمية؟ الفن يتحس مش يتسمع. باش توصل للأغنية العالمية لازم تكون توحي بالأمل وتمس في القلب. شنو اللون الغنائي القريب من قلبك؟ الحقيقة الموسيقى قريبة برشا من قلبي هي الموسيقى الكلاسيكية. أقرب أغنية من حيث الكلمات واللحن لدى قلبك؟ أغنية حلم للفنانة أمال المثلوثي. تسمعنا شوية؟ بالطبيعة. لو كنت نغمض عينيا وتاخدني الأحلام من ايديا، نعلى ونحلق في سما جديدة وننسى الوجايا. لو كنت نسافر في خيالي نزرع ونبني قصور وليالي يكبر فيها الحب وآمالي ونمحي الآلام. يعطيك الصحة نصيب، بالحق صوتك ممتاز وفريد من نوعه. شكون الشخص اللي تعتبره المثل الأعلى بالنسبة لك؟ الفنانة فيروز، ياسر يعجبوني غنايتها. شنو النصائح اللي تقدمها للشباب المغروم كيفك؟ أي إنسان مغروم كيفي بالفن لازم يؤمن بروحه وبقدراته، يكتشف نفسه ويخرج الفنان اللي فيه. بالطبيعة الخطوة الأولى باش تكون ديما صعيبة، وأي إنسان يبدأ من الصفر. لازم تكتسب ثقة في روحك باش تنجم توري موهبتك للعباد. أنصحكم تبداو تغنيو بينكم وبين رواحكم وبعد بين أصحابكم باش ما تجيكمش صعيبة انكم توريو موهبتكم للعباد الكل. donc ما تيأسوش وما تسلموش، ابقاو متشبتين بحلمكم. اي حاجة مش باش تجي بالساهل، وان شاء الله احلامكم الكل تتحقق. محليهم ال positive vibes اللي تعطيهم لنا وتعطيهم للمستمعين اللي يسمعوا فينا. نصيب شكون اللي شجعك وقف معاك باش وصلت للمرحلة هذه؟ التشجيع الاول كان من عائلتي، نقدم لهم تحية وخاصة خالتي. بعد تدريجيا ولا التشجيع من اصحابي وكبرت موهبتي اكثر. شنو هي الأهداف اللي تحقق وتسعى باش تحققها في المستقبل؟ نحب نطور موهبتي وندخل عالم الشهرة باش تولي الناس الكل تسمعني وتكون لي فرصة باش نلامس قلوب العباد وننال أعجابهم. نختم نصيب بالسؤال الأخير، لشكون تحب تقدم تحية؟ نشكر الناس الكل اللي شجعتني، عائلتي وأصحابي. نشكرك ملكة على الاستضافة، وإن شاء الله كنت خفيفة الظل عليكم. انتي سمعت نصيب، مازلت مكش متشجعة باش تحضر معنا؟ انا نقول لك courage، خرج الفنان اللي فيك واجا بحذانا للراديو ويب صوت شباب العامرة. هكا وصلنا لنهاية الحلقة، نتلاقى في حلقة جديدة مع موهبة جديدة. نخليكم توا مع نصيب بن أحمد. يوم راني معاك غدوة تاني متمني يكتب بالمكتوب ونكون حذاك. آه يا قلبي شوف هواك ونرماني. فوق بحر صافي بمواجه التاني معاك، تبع رياح الحب وعندك احضني وصاني وصاني وقلي حبيبك ما تنسى.